السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ اخباركم؟ عساكم بخير يا ربي. رجعت لكم بفيديو جديد وان شاء الله يعجبكم. قلت خلي اسوي هذا الخبز على طريقتي وان شاء الله يعجبكم. هاي هنا كيلو طحين خليت، وخاشوقة خمرة، ونص خاشوقة ملح. والكيلو الطحين ياخذ قلاص حليب وقلاص مي. أني أضيف خاشوقة شكرها مع الحليب، بس أذوبهم بالحليب. هاي خليت هنا الخاشوقة مال الشكر، ذوبتها بالحليب وأخليها فوق الطحين. لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد. خليت الطحين الحليب وأضيف زيت همينة، أخلي خاشوقتين زيت. هاي الخبز بيه نكهة كلش طيبة، وهاي العجينة تنفع للمعجنات وللبيتزا واللحمة بعجين، للمعجنات كلها اللي تعجبكم. ضفت قلاص حليب وقلاص مي. هاي قلاص المي اللي تقيسون بيه كله القلاص واحد، نفس المقياس. هاي عجنتها زين العجينة ورجعت باعوا. هسه هاي العجينة عجناها وخليناها تختمر على صفحة. نجي هنا اللي نخليه فوق العجينة. حبة البركة، بيضايتين، البيضة ناخذ بس الصفار مالتها. وهاي هنا سمنة، خاشوقتين سمنة وخاشوقة لبن، وكلهن نخبطن سوا. باعوا فصلت البيض من الصفار والبياض، لأن احنا محتاجين بس الصفار. باعوا خليت الصفار. هاي خاشوقة لبن آخذ بس أخلي فوق البيض. اللهم صل على محمد. هاي هي، أخبطهم زين وأذوب السمنة، وأهم أخليه فوقه. خاشوقة حبة البركة خليت. هاي ذوبتها، بس من أذوبها ما أخليها أفتح مفد نوب، تصير حارة، لأن عندنا البيض راح يستوي، فشوية دافية. بس نذوبها في الميكرويف، يذوب ونخليه فوقه. هاي هنا بعض الطريقة هسه حسب اللي انتو اللي تريدوها، الخبزة كبيرة صغيرة وسط، حسب انتو اللي تريدوها. باعوا أنا لبست هنا كفوف، وباعوا لازم تسوون هاي الحركة بأصابعكم وتثقبون الخبزة. باعوا شلون هيجي تخلون عليها هذا الخليط اللي سويناه. باعوا شلون خبز، ينفع ريوق، عشاء بسيط، جبن، عسل، كله طيب يصير وياه. هاي هنا بقت أشوفكم العجينة، بقت عندي عجينة فكنت خلي أسويها، هيك بيتزا صغيرة. طبعا هنا ما يحبون بالبيت، لا يحبون فلفل، لا يحبون زيتون، كل شي ما يحبون، يحبوها سادة. بس أنا أخلي لهم، جبن وصوصج بس. هاي العجينة نثقبها هيك بالجطل. راح ضفت عليها كاتشب، ما سويت صلصة. ضفت sausage، وأخلي زي ما خليت لا زيتون ولا فلفل لأن ما يحبوه، فأني أريح نفسي أخلي بس اللي يحبوه sausage وجبن. ها هي. خليت جبن عليها. كلش طيبة وسهلة وبسيطة. هاي نخليها بالفرن تعيش حياتها. باع الخبز يجنن يجنن يجنن، الطعم ماله حبة البركة مطية نكهة كلش طيبة. هاي لأن قلت أسوي لهم لفات بالعسل والجبن. باعوا قطنية قطنية، يعني كلش قطنية الخبزة، هيجي العجينة يعني تحفة. هنا البيتزا شوية احترقت بيناتنا الحكي، بس عادي انكالت هي، نسيت هي مو احترقت، استوت زايد. باعوا تحمصت، باعوا العجينة هشة هشة، يعني كلش هشة. وهاي هنايا ورا ما كملت رحت للسوبر ماركت. هاي الحلوة هنايا مشهورة عندهم، هم طيبة والله، بالزعفران.